اليوم تحلايتي إلكن أطيب تشيز كيك رح تذوقوه بقالب التشيز كيك المغلف بالزبدة على البسكويت ال digestive المطحون. بنزل الزبدة المذوبة وبخلطهم كتير منيح مع بعض، وبسويهم بهالشكل هذا بسفل الكاسة، وعلى فرن محمي 5 ل7 دقايق. طبقة الكريمة بالخلاط حنزل الحليب، طرشنا الدنيا، كريم شانتي بودرة، جبنة الكيري أو أي جبنة كريمية عندكم، جيلو أناناس. ما تفكروا هون نكهة أناناس، هو بس بيعطيه طعم مزازة بتطير العقل. والقشطة، وبالخلاط نضربهم منيح مع بعض ومننزلهم على البسكويت، وليلة كاملة بالبراد. طبعا هون دقيت القالب شوي لفرغ الهواء منه. تاني يوم بضيف عليهم ال filling by blueberry وبسويها، وكمان برجع بحطهم بالبراد شوي. والزينة والدلع والغناج على كيف كيفكن. أنا هون فاتني كتير قصص تصوير، إنه تقطيع taste، كان عندي ضيوف كتير وما قدرت أصور وأكمل. جربوها كتير رح تعجبكن، وصحة وهنا على قلوبكن. وبس والله.